أعزائي التلميذات أعزائي التلاميذ في سلسلة تمارين ثالثة إعدادي أبيك فيزياء. حصة اليوم غادي نشوفوا التمارين الخاصة بالدروس التالية: لي زاكسيون ميكانيك، لي فورس، بوا اي ماس، ايكيليبر دان سوليد سومي ا دو فورس. إذا ركزنا على التمارين اللي كتعطى بزاف في الفروض، خصوصا التمارين الخاصة بفهم الدرس. اوكي دونك نبدأ التمرين الأول. كومبليتي لي فراز سويفون. كومبليتي لي فراز سويفون يعني غادي نعمر هاد الفراغات. Receveur statique, contact, distance, l'effet dynamique, l'effet statique, donc نبداو المعلومة الأولى. Les effets d'une action mécanique d'un donneur acteur. شنو هو donneur؟ donneur هو المؤثر. Sur un peuvent être ou dynamique. Donc les effets d'une action mécanique d'un donneur sur un acteur. Ok يعني donneur sur un receveur. Sur un là donneur هو acteur sur un receveur. receveur هو المؤثر عليه. receveur peuvent être statique ou dynamique. هذا راه كنهضروا على المفعول القوة. مفعول القوة لا بأس نديرو واحد البيتي رابيل. Donc on peut distinguer deux effets mécaniques. ممكن نستنتجوا جوج الأنواع. effet statique مفعول سكوني، effet dynamique مفعول تحريكي. on parle d'un effet dynamique فاش كتكون عندي حركة أو تغيير مسار أو تغيير سرعة. l'effet statique فاش كنتحدثوا عليه فاش كيكون فقط عندي توازن équilibre أو تشويه جسم، c'est-à-dire déformer un solide ou bien un corps. Donc on passe à deuxième information. Donc une action mécanique se définit à partir de ses effets. عاوتاني رجعنا للمفعول. mettre un corps au mouvement. هذاك اللي كيجعل لينا واحد الجسم في حركة كيتسمى l'effet dynamique. l'effet dynamique. donc هنا غتكون l'effet dynamique. مفعول تحريكي. au mouvement ou de modifier le mouvement d'un corps. l'effet mettre un corps au repos ou le déformer. شنو هو المفعول اللي كيجعل لي واحد الجسم في سكون او تيشوهه؟ هذاك راه كيتسمى l'effet statique. مفعول سكوني. donc l'effet statique. l'effet statique. ok mettre un corps au repos ou le déformer. donc deuxième المعلومة الأخيرة. les deux types d'action mécanique, action mécanique 2 et action mécanique A. يعني الأنواع ديال التأثيرات الميكانيكية. كاين نوعان: action mécanique de contact يعني تماس، et action mécanique à distance عن بعد. لا بأس نديرو واحد البيتي رابيل على هاد الأنواع ديال التأثيرات الميكانيكية. donc on peut distinguer deux types d'action mécanique. جوج ديال التأثيرات الميكانيكية، جوج الأنواع: de contact تماس et à distance عن بعد. وهاد دو كونتاك راه كيكون فيه حتى هو جوج: كونتاك لوكاليزي تماس مموضع، كونتاك ريبارتي تماس موزع. امتى كنهضروا على الكونتاك؟ الا كان تماس بين المؤثر والمؤثر عليه. لاحظوا معايا هنا كاين تماس في نقطه واحده، هنا كيتسمى كونتاك لوكاليزي. هنا كاين تماس في واحد مساحه كبيره، هذا كيتسمى كونتاك ريبارتي. فوالا دوزيام تيبس كيتسمى ا ديستانس يعني ما كيكونش تماس، هذا كيكون عن بعد. وديما عن بعد راه كيكون ريبارتي، توجور ريبارتي، ما عمرو كيكون لوكاليزي. مثلا تأثير المغناطيس على كرية من الحديد، مثلا تأثير الأرض على الأجسام، فهذا تأثير دائما عن بعد. مثلا التأثيرات الكهربائية فهي توجور ce sont des effets à distance. donc on passe au deuxième question. relier correctement سير بخط. action du vent sur le voilier. le vent هو الرياح، le voilier هو الشراع. إذا إلا لاحظنا معايا مزيان ناخذوا هاد الوثيقة هادي. فوالا فوالي شراع، واحد السفينة شراعية. لو فون، هاد لو فون راه يلمس هاد الشراع، وبالتالي هاد القوة راه سيت اون فورس دو كونتاك. غير كتكون دو كونتاك ريبارتي يعني يلمسه في عدة نقاط في مساحة كبيرة. دونك لاكسيون دو فون سور لو فوالي سيت اون اكسيون دو كونتاك. إذا هادي غتمشى مع هادي. اوكي اكسيون دو كونتاك. action de la terre sur une pont qui tombe. شنو قلنا؟ راه قلنا تأثير الأرض راه تأثير عن بعد. تأثير الأرض تأثير عن بعد. اوكي c'est une action à distance. action du table sur un pot. مثلا عندي واحد الجسم موضوع فوق واحد لا طابل. اوكي هذا راه c'est une action de contact وكيكون كونتاك ريبارتي لأن كيكون تماس في عدة نقط.
دونك ندوزو للسؤال رقم 3. دونك كيستيون mettre une croix dans la case convenable. عندنا les actions mécaniques et ses effets. les effets كاين دو statique ou dynamique. statique إلا كيكون فقط تشويه جسم déformer un corps ou bien نخليوه في توازن c'est-à-dire le mettre en équilibre. dynamique إلا كانت حركة أو تغيير السرعة أو تغيير المسار. voilà action de cheval sur le chariot. cheval هذاك الحصان فاش كيجر هذيك العربة راه كيجرها راه كاينة حركة سي ليفي ديناميك. اوكي سي ان ايفي ديناميك. فوالا لو كخوا تكون هنايا. اكسيون دي فران سور لو رو. لي فران راه العربة مثلا السيارة كانت كتحرك وبالتالي لي فران كتفراني هذوك وكترجع لهم في سكون كتوقف السيارة. نفترضوا السيارة توقفت راه سي ان ايفي كتنقص من السرعة ديالها. راه كانت كتمشى ونقصت من السرعه ديالها سي ان ايفي ديناميك. نفترضوا السياره ما توقفتش يعني غير تغيرت السرعه ديالها. اكسيون دو فون سور لو سيرف فولون. لو فون يعني الرياح راه تاثير الرياح على ذوك الشراعات الى اخره راه تاثيرات عن ديناميك راه كاينه حركه. اكسيون دو لا برونش سور لا بوم. لا برونش سور لا بوم نفترضوا عندي اون بوم واحد الشجره واحد الجذع مع هاد الشجره شاد واحد لابوم راه لابوم منعت هاد الفرع ديال هاد الشجره منع هاد لابوم من السقوط يعني فقط توازن سي ان اكسيون ستاتيك. اكسيون دو مارتون سور لو كلو. بطبيعه الحال فاش كنضربوا هذاك المطرقه على هذاك المسمار راه كاين تماس وهذاك المسمار غير كنشوهوه فقط او كان اذا هنا اكسيون ستاتيك راه كاين توازن ما كاينش حركه. اكسيون دو ليمون سور لا بول دو فير. المغناطيس واحد الكريه من الحديد راه المغناطيس ينجذب الى الحديد وبالتالي هنايا كاينه حركه ليفي ديناميك. بالنسبه للمغناطيس كنعرفوا ان المغناطيس يجذب الكره من الحديد. الا قربنا واحد المغناطيس لواحد الكريه صغيره من الحديد كنلاحظوا راه كاينه حركه كتحاول هذه الكريه تقرب من المغناطيس وبالتالي تاثير المغناطيس على الكريه الحديديه فهو تاثير مفعول تحريكي سي ان ايفي ديناميك. نمر الى السؤال رقم 3. شوازيغ لو مو جوست. هنا تعطونا واحد الجمله فيها كلمتين وحده غتكون صحيحه وحده خاطئه. Le vent exerce sur le voilier une action à distance ou bien de contact. إذا كنعرفوا أن الرياح راه كدير لنا واحد التأثير عن تماس دو كونتاك. أوكي دو كونتاك. C'est une action localisée ou répartie. واش هاد التماس غيكون لوكاليزي مموضع أو لا ريبارتي موزع. راه ريبارتي سيتادير كيتم في واحد المساحة كبيرة ماشي في واحد النقطة صغيرة. La chute du corps est due à une action mécanique. La chute هي ديك السقوط ديال الأجسام. À distance كنعرفوا أن الأجسام تنجذب إلى الأرض والأرض جاذبية الأرض راه سي اون ايفي à distance يعني عن بعد. C'est une action دائما تأثيرات عن بعد راه كتكون تأثيرات موزعة ريبارتي يعني تأثير الأرض مثلا على الأجسام أو التأثيرات المغناطيسية أو التأثيرات الكهربائية فهي toujours ce sont des effets mécaniques à distance répartie. Donc, troisième information, une action mécanique peut changer la forme ou bien la couleur. واش التأثير الميكانيكي يقدر يغير لي الشكل أو لا اللون. بطبيعة الحال la forme d'un objet. ok ماشي la couleur ماشي اللون. Donc, une action mécanique peut modifier la masse ou la vitesse d'un objet. واش التأثير الميكانيكي يقدر يغير لي الكتلة أو سرعة شيء. Donc, bien sûr, la vitesse. وفاش كنغيروا هاد la vitesse راه كيتسمى effet dynamique. Une action mécanique nécessite l'existence d'un seul corps de deux corps. يعني باش يكون التأثير الميكانيكي يكفي يكون عندي جسم واحد أو جسمان. بطبيعة الحال راه خص يكون جسمان فما فوق. خص يكون على الأقل deux corps. Donc, question numéro 4. Précisez l'acteur, le مؤثر, le receveur, le مؤثر عليه. Dans les exemples suivants, indique qui exerce l'action, الذي يؤثر كيتسمى l'acteur, et qui subit ou bien reçoit l'action كيتسمى le receveur. La maman porte le panier contenant les légumes. La maman, c'est l'acteur, les paniers, c'est le receveur. Donc, l'acteur, le مؤثر, c'est la maman. Le receveur, le مؤثر عليه, le panier. Le panier.
Donc, deuxième exemple, les petits bouts de papier sont attirés par la règle en plastique frottée contre les cheveux. إلا خدينا مثلا واحد هذوك الوريقات الصغيورين وفروتي حكيناهم على الشعر وقربنا لهم واحد لا ريغل اون بلاستيك، واحد المسطره من البلاستيك، كنلاحظوا بان هذوك الوريقات تنجذب الى المسطره. Donc les petits bouts de papier sont attirés par la règle. L'acteur c'est donc les petits bouts de papier, les petits bouts دوك الوريقات الصغار ديال قطع صغير من الاوراق باغ لا ريغل هي المسطره. ممكن ديروا هاد التجربه، غتاخذوا واحد الورقه قطعه صغيره من الورقه وتحكوها على الشعر ديالكم. فاش كتاخذوا واحد المسطره من البلاستيك كتلاحظوا دوك الورقات كيلصقوا مع المسطره. un livre sur une table. Le livre c'est l'acteur مؤثر، la table هي le receveur. la table تمنع الكتاب من السقوط على الأرض. Donc هناك تأثير ميكانيكي بين livre et table. On a une action mécanique entre un livre et une table. Le livre c'est l'acteur, la table c'est le receveur. Voilà, on passe à question numéro 5. Donc placez les mots suivants dans la bonne place. غادي نوضعوا هذه الكلمات في المكان المناسب. الكلمات هما dynamomètre, point d'application, sens, valeur. Une force est caractérisée par. راه كنعرفوا ان كل قوه كتميز باربع مميزات، خصنا نضبطوا هاد الاربع المميزات. لو بوين دابليكاسيون نقطه التاثير، لو سونس المنحى، ديريكسيون الاتجاه، اي لانتونسيتي الشده. هنا عطاونا وحده فيهم ان بوين دابليكاسيون، اون ديريكسيون ان، يعني خاصنا ان سونس المنحى، اي اون فالور الشده او القيمه. Le est le centre de gravité de receveur lorsque l'action à distance. Le quoi فاش كتكون عندي une action à distance لا بأس نديرو واحد البيتي رابيل هنايا. دونك لا بأس نديرو واحد البيتي رابيل. لو بوين دابليكاسيون نقطة التأثير، راه عرفنا في أنواع التأثيرات الميكانيكية كاين دو تيب، كونتاك اي à distance. pour لو بوين دابليكاسيون نقطة التأثير بالنسبة لتأثير تماس موضع كتكون هي نقطة تماس، هي نقطة التماس بين المؤثر والمؤثر عليه. هنا في هذه الحالة المؤثر هو الخيط والمؤثر عليه هو هذه الكرة. دونك لو بوين ا امتى كيكون فاش كيكون عندنا كونتاك ريبارتي راه كيكون نقطة التأثير هي مركز التماس، لو سونتر دو سيرفاس دو كونتاك. مثلا هنايا غادي تكون لو بوين ا هنايا. فاش كيكون عندي تأثير عن بعد ا ديستونس راه كتكون نقطة التأثير هي لو سونتر دو غرافيتي مركز الثقل. لو سونتر دو غرافيتي مركز الثقل. جو ريبيت. On peut distinguer un contact localisé réparti. Le point d'application pour un contact localisé, c'est le point de contact entre l'acteur et le receveur. Le point d'application pour un contact réparti, c'est le centre de contact, يعني مركز التماس. Et le point d'application pour une force à distance, c'est le centre de gravité. نرجعوا دابا نكملوا هذا التمرين. Le est le centre de gravité de receveur lorsque l'action à distance. هنا هذه le point d'application. إذا نقطة التأثير بالنسبة لواحد الجسم عن بعد دائما كتكون هي le centre de gravité. C'est le point d'application. Donc et l'instrument de mesure de force. شنو هو الجهاز باش كنقيسوا شدة القوة؟ سي لو دينامومتر. اتونسيون راه كاين جوج الأجهزة اللي عندنا في هذا الدرس. لو دينامومتر هو واحد الجهاز كيمكننا من قياس شدة القوة. الميزان بالانس هو واحد الجهاز اللي كيمكننا من قياس الكتلة. اوكي. دونك كيستيون سويفون. représenter le vecteur force dans chaque situation. إذا غادي نمثلوا متجهات القوة، وباش نمثل هاد متجهات القوة خصني نحترم المميزات الأربعة: نقطة التأثير، خط تأثير، المنحى، الشدة. نبداو بالإكزومبل نيميرو 1. Force exercée par l'élève sur un solveur sur son table. Pour soulever son table يعني واحد l'élève رفع المحفظة كارطابل المحفظة ديالو. إذا لو بوين دابليكاسيون هي نقطة التماس فين شاد المحفظة، هذه هي لو بوين دابليكاسيون. رفع على الفوق راه غيكون المنحى دو با فيغ لو هو. الاتجاه هو المستقيم الرأسي لمرمى هذا لو بوين، يعني لو فيرتيكال العمودي. عطاونا لا فورس ايكال 50 نيوتن، حنا غنمثلوها على الورقه. اذا غادي نختاروا واحد السلم، غادي نختاروا مثلا 25 نيوتن بوغ 1 سنتيمتر. 25 نيوتن حقيقيه، 1 سنتيمتر على الورقه.
اذا غنحط نيوتن تحت نيوتن. 50 نيوتن ما عرفناش غنمثلوها باكس. العلاقه الثلاثيه اكس هي 1 ضرب 50 على 25. 1 ضرب 50 على 25 غنلقاو 2 سنتيمتر. اذا غنمثل هذه القوه ب 2 سنتيمتر وغادي نحترم داكشي اللي قلنا. اذا نقطه التاثير هي لو بوين دابليكاسيون المستقيم الراسي فيغ لو هو. اذا غنبدا من هنا، هذه هي نقطه التاثير، راه عندنا 2 سنتيمتر الى الاعلى. اذا هذه هي الفورس وغادي نسميها لا فورس اف باغ اكزومبل، كندير سهم نسميها اف 1. اوكي دونك فورس ندوزو المثال الثاني. فورس اكزيرسي باغ لو ديميناجور سور لارموار. هذا راه كيدفع هذا الاتجاه، يعني من اليسار الى اليمين. لو بوين دابليكاسيون ايسي هي غتكون نقطة تماس، هذا بوين كونتاك لوكاليزي، تماس موضع غيكون في واحد النقطة. لو سونس دو غوش فيغ لا دروات، الاتجاه هو المستقيم العمودي المار من نقطة التأثير، وعطاونا هنا في لا فالور 250 نيوتن. ميمكنش نمثل 250 هنايا، هنا خصنا نختارو واحد السلم. السلم اللي غادي نختارو مثلا اون شوازي باغ اكزومبل 125 نيوتن، 125 نيوتن لكل واحد سنتيمتر على الورقة. شحال عطاونا؟ 250 نيوتن. كنحط نيوتن تحت نيوتن، ما عرفناش باش غنمثلوه إيكغيك. لا ريغل دو 3 العلاقه الثلاثيه، 250 في 1 على 125. 250 نيوتن نضرب في 1 سنتيمتر على 125 نيوتن، راه مشى نيوتن مع نيوتن. الا قسمت 250 على 125 غنلقى 2 سنتيمتر. اوكي اذا غادي نمثل دابا، غادي نحترم هاد القياسات. غادي ندير 2 سنتيمتر كوم سا. غادي نبدا نعبر من هنا لان المسطره ما كفاتنيش هنايا. نبدا هنا اعتبرت 6 هو الزيرو، اذا هنا غتجيني جوج، راه واحد جوج، هذه هي 2 سنتيمتر. فوالا لا فورس اف 2. دونك هاد لا فورس اف 2 راه احترمنا دوك المميزات الاربع. بوين دابليكاسيون ايسي غنسميها لو بوين بي باغ اكزومبل. لو سونس دو غوش فيغ لا دروات، الاتجاه دغوات اوريزونتال باسون باغ بي، والشده لا فالور راه 250 نيوتن مثلناها على الورقه ب 2 سنتيمتر. دو تروازيام فورس، فورس اكزيرسي باغ لونفون تيرون لا كورد. عندنا واحد الطفل كيجر هاد لا كورد. اذا كاين عندنا تاثير الطفل على لا كورد. فين غتكون نقطه التاثير؟ غتكون نقطه التاثير هنايا فين كيشد هاد لا كورد، غنسميوها مثلا لو بوين سي. المنحى راه غيكون دو هو فيغ لو با لانه تير كيجر تيرون، والشده راه عطاونا 240 نيوتن. اذا 240 نيوتن غنختاروا مثلا شي سلم مناسب. غنختاروا مثلا 80 نيوتن قسمتها على 3 بواحد سنتي باش تجيني 3 سنتيمترات مثلا. اذا شحال عطاونا؟ 240 نيوتن. غنمثلو بواحد الفالور زد ما عرفناش، لا ريغل دو 3 زد هي 240 في 1 على 80. 240 نيوتن فوا 1 سنتيمتر سور 80 غنلقاو بالضبط 3 سنتيمتر. اذا غتكون نقطه التاثير، والمنحى راه غيكون فيغ لو با، والاتجاه راه هو اتجاه الخيط. يعني غادي نمدد هذا واحد شويه وناخذ 3 سنتيمتر من هنا. هذه هي مون فورس اف، راه كبرتها باش تبان مزيان. هذه هي لا فورس اف 3 مثلا. اوكي راه احترمنا دوك المميزات الاربعه. ماتنون فورس اكزيرسي باغ ليمون. اول ملاحظه راه نقطه التاثير ديال هاد ليمون راه غادي تكون السونتر دو غرافيتي. علاش؟ لان هذا تاثير عن بعد. فوالا لو كلو، لو سونتر دو غرافيتي غيكون في الوسط. هنا غادي تكون لو بوين دابليكاسيون، نقطه التاثير. كنعرفوا ان التاثيرات عن ا ديستانس كتكون نقطه التاثير هي مركز الثقل. فوالا عطاونا 2.5 نيوتن. غناخذ هانيت هي غناخذ 1 سنتيمتر يمثل 2.5 نيوتن كلها. اذا هنا بلا ما نختار شي سلم اخر غادي نعتبرها هي لانها صغيره. اذا غناخذ 1.5 سنتيمتر. اوكي غنعتبر هذا هو الصفر، هذا صفر، من هنا ها هو صفر، ها هو واحد، ها هو 1.5. اذا هنا غادي تكون لو بوين دابليكاسيون، هذه هي السونتر دو غرافيتي جي، وهذه هي لا فورس اف 4. فوالا بور سيت اكزرسيس. Question numéro 7. Complétez le tableau des actions mécaniques تأثيرات الميكانيكية. les effets المفعول type نوع. les effets راه قلنا كاين نوعان، effet statique ou dynamique، مفعول تحريكي أو سكوني. les types كاين نوعان، à distance عن بعد، de contact localisé. en tombant la pierre est atterrée par la terre. واحد الحجرة طايحة الأرض، راه الأرض تجذب ديك الحجرة، راه تجرها لعندها. اوكي صار ليفي ديناميك تحريكي.
اوكي ديناميك الاولى الجاذبيه ما غاديش تسقط هذيك الحجره. تيب راه دائما تاثير الارض على الاجسام كيكون تاثير ماذا شنو قلنا تاثير عن بعد دونك ا ديستانس توجور كيكون لوكازي ا ديستانس كيكون ريبارتي. اون غونفل لو بنو دو فواتور حنا كنفخو واحد الرويضه ديال واحد السياره كانت منفوخه زدنا لها واحد شويه انا ما كايناش حركه فقط غير شوهنا داك البنو دونك هذا كيتسمى افي ستاتيك وهذاك الريح راه تلمس هذاك الهواء يلمس البنو يعني دو كونتاك. لابي اون اسي اتيري باغ لي مون يجذب بعض الاجسام منهم الحديد لاسي دونك هذا راه سيت ان افي يجذب كاينه حركه افي ديناميك. اوكي لو تيب بطبيعه الحال المغناطيس لا يلمس ديك الكره الحديديه c'est-à-dire دو ا ديستانس ريبارتي اوكي عن بعد. Donc on passe question numéro 8. Observez la figure et complétez le tableau suivant. إذا غادي نلاحظوا هذيك الوثيقة ونكملوا الجدول. الوثائق هما التالية. كاين قلنا 3 فيغور فوالا فورس هما القوى. كاين بوان دابليكاسيون نقطة التأثير. لو سونس المنحى. ديريكسيون الاتجاه. لانتونسيتي الشده. هادو هما المميزات الاربع باش كتميز كل قوه خصنا نكون عارفهم. chaque force est caractérisée par 4 caractéristiques. point d'application, le sens, la direction, l'intensité. نبداو بلا فورس F1. la force F1 وكاينه la force F2 ولا force F3. نبداو point d'application نقطه التاثير. هنا راه كلهم هادو ce sont des forces de contact. هادي لو بوين A. نقطه التماس هي لو بوين A. هنا التماس كاين في هنايا راه حتى هي كونتاك لوكاليزي تماس موضع لو بوين بي وحتى هذه التماس كاين في هنايا لو بوين سي. ندوزو لو سونس لاحظوا معايا السهم كيشير لهذا الاتجاه يعني من اليمين الى اليسار دو دغوات فيغ لا غوش دو دغوات فيغ لا غوش. هادي العكس راه من اليسار الى اليمين دو غوش فيغ لا دغوات دو غوش فيغ الى اليسار لا دو غوش الى اليمين دو لا دغوات. هادي راه كيطلع للفوق من الاسفل الى الاعلى دو با فيغ لو هو دو با فيغ لو هو. ديريكسيون دوزو دابا الاتجاه راه دائما الاتجاه هو عباره عن مستقيم. هنا الاتجاه ديال هذا هو هذا المستقيم هو مستقيم افقي المار من اف سيتادير دغوات المار من دغوات اوريزونتال افقي من كيدوز باسون باغ ا حتى هذه راه افقي ولكن تيدوز من بي سيتادير دغوات نفس الشيء المستقيم الافقي اوريزونتال من كيدوز باسون باغ بي اتونسيون هذا راه ماشي الافقي هذا راه مائل كاين هذا مستوى افقي وهذا انكليني هذا مستوى مائل يعني المستقيم المار من سي والموازي للمستوى المائل سيتادير لا دغوات باسون باغ سي اي باراليل او بلان انكليني يعني مستقيم دغوات باسون مار باغ سي اي باراليل والموازي ماشي الافقي دابا او بلان انكليني يعني داك المستوى المائل هذا بلان انكليني وهذا بلان اوريزونتال او بلان انكليني باش نوضحوا اكثر فقط. لانتونسيتي هنا ما عطاوناش الشده ولكن عطاونا هنايا عطاونا واحد السهم وعطاونا واحد المنحى 1 سنتيمتر كيمثل 50 نيوتن. الا قسنا هذا السهم غنلقاوه فيه 1 سنتيمتر يعني الشده ديال القوه الاولى 50 نيوتن مفهوم. الا قسنا هذا السهم غنلقاو 1.5 يعني غناخذ ديك 50 ونضربها في 1.5 غنلقاو بالضبط 75 نيوتن. هذه الا قسنا هذا السهم غنلقاو 2 سنتيمتر يعني غناخذ 50 مضروب في جوج غنلقاو 100 نيوتن 100 نيوتن. اوكي علاش درنا نيوتن؟ لان نيوتن هي الوحده اللي كنستعملوا لقياس شده القوه. دونك اون باس على لا كيستيون نيميرو 9. Observer la figure et répondre aux questions. نلاحظ هذه الوثيقة ونجاوب على هذه الأسئلة. هذه الوثيقة فيها واحد التفاحة معلقة في واحد الجهاز وهذا الجهاز
فيه واحد الحرف هنا ان، وهاد ان راه كيفكرنا في شي حاجه. كيل لو نون دو لاباراي دو ميزور. هاد ان فاش كتفكرنا في نيوتن. اذا هاد الجهاز هو واحد الجهاز كيمكننا من قياس شده القوه. C'est un appareil qui nous permet de mesurer l'intensité d'une force. C'est le dynamomètre. Quel est le nom de l'appareil? C'est le dynamomètre. إذا خصنا نعرفوا بأن الدينامومتر هو واحد الجهاز كيمكننا من قياس شدة القوة. En quelle unité il est gradué؟ شنو هي الوحدة المستعملة في التدريج؟ C'est le newton. Le newton. والرمز ديالها هو N. Quelle est la valeur de la force؟ ما هي شدة القوة؟ Si je regarde le dynamomètre, on regarde une flèche avec le numéro 2, c'est-à-dire la valeur est 2 newtons. Quelle est la valeur de la force? 2 newtons. Donc, on peut mettre un F, بلا سهم, égal à 2 newtons. Ok. Troisième question suivante. Quelle est la masse de la pomme en donne? إذا هنايا خصنا نعرفوا واحد العلاقة اللي كتربط ما بين الكتلة و شدة مجال الثقل. لا بأس ندير واحد البيتي غابيل. راه عندي هنايا واحد المثلث نردو ليه البال حتى هو بي إيكال ام فوا جي. هاد بي راه شفناها في الملخص، الفيديو ديال الملخص، ممكن ترجعوا للفيديو ديال الملخص. بي سي لو بوا هو الوزن، ام سي لا ماس، وراه خصني نفرق ما بين الوزن والكتلة. لو بوا الوحدة ديالته نيوتن، ولا ماس الوحدة ديالتها كيلوغرام. هذه l'intensité de pesanteur. l'intensité شدة مجال الثقالة. اوكي مزيان. دونك ندوزو لي زونيتي انترناسيونال. هذه الوحدة العالمية نيوتن، الوحدة العالمية الكيلوغرام، هذه الوحدة العالمية ديالتها نيوتن سور كيلوغرام. شنو قلنا في الملخص؟ هذا غادي نعتبروه قسمة وهذا ضرب. إلا طلب مني بي راه كندير بي تساوي ام فوا جي. إذا بي إيكال ام فوا جي. إلا طلب مني لا ماس ام سي بي سور جي. إلا طلب مني ام سي بي سور جي. وإلا طلب مني لانتونسيتي دو بيزونتور جي سي بي سور ام. جي سي بي سور ام. يكفي أنني نحفظ هذا المثلث بهذه الطريقة، نعرف بأن هذه راه قسمة وهذا ضرب. بي ام ضرب جي، جي بي مقسوم على ام، ام بي مقسوم على جي. أشنو نطلبوا منا هنايا؟ طلبوا منا quelle est la masse de la pomme. Donc on va utiliser on a كنكتب دائما في الفيزيك العلاقه هي الاولى ام ايكال بي سور جي باش نربح النقطه العلاقه. من بعد جو رومبلاس بي بار سا فالور. هنا راه كنرمزوا على بي، من الاحسن نديرو بي لان لو بوا. بي هي 2 نيوتن وهاد جي هي 10 نيوتن بار كيلوغرام. بطبيعه الحال نيوتن كيمشي مع نيوتن، والكيلوغرام كتصبح في البسط هي 2/10 ايكال 0.2 كيلوغرام. اذا هذه هي الكتله ديال هذاك الجسم، لا ماس دو لا بوم. دونك كيستيون نيميرو 10. كومبليتي لي فراز باغ لي مو كي كونفيان. الا لاحظنا عده مرات غنلقاو بحال هاد الاسئله كتعاود، راه هادشي اللي غيكون في الفروض فقط، وحتى في الامتحان الجهوي راه بحال هادشي اللي غنلقاو على 12 نقطه. صل بخط او املاء الفراغ او صحيح او خطا. كومبليتي لي فراز باغ لي مو لي كاركتيرستيك دون فورس. المميزات، راه خصني نضبط بان كل قوه عندها 4 مميزات، 4 كاركتيرستيك. اول مميزه هنا راه الترتيب ما كيهم، خصني غير نكتبهم. بوين دابليكاسيون نقطه التاثير. اوكي لو سونس المنحى، لانتونسيتي ولا لا ديريكسيون الاتجاه، خصني غير نكتبهم. اي لانتونسيتي ولا لا فالور الشده. إذا كل قوة كتميز بأربع مميزات: point d'application, le sens, la direction et l'intensité. Lorsqu'un corps est soumis à force, ce corps est en équilibre. فاش كنشوف التوازن عندنا في الثالثة إعدادي، راه هذاك الجسم تحت تأثير قوتين. soumis à deux forces. Si les deux forces ont هادو شروط التوازن، خص هاد القوتين يكون عندهم le même direction، نفس الاتجاه، et même intensité نفس الشدة، ولكن منحيان متعاكسان. par contre leur sens est opposé. je répète، راه شروط التوازن ديال الجسم الصلب هما كالتالي: باش يكون عندي واحد الجسم في توازن تحت تأثير قوتين، خص القوتين يكون عندهم نفس الاتجاه، نفس الشدة، ومنحيان متعاكسان. c'est-à-dire lorsqu'un corps est soumis à deux forces, ce corps est en équilibre. شنو هما شروط التوازن؟ les deux forces ont même direction, même intensité et le sens opposé. Voilà. On appelle la force à distance يعني قوة عن بعد.
appliqué par le poids. غير كنشوف le poids هو تأثير الأرض على الأجسام. Ok, alors on appelle la force à distance appliquée par la terre. إذا تأثير الأرض على الأجسام يسمى الوزن. Son symbole الرمز ديال هذا le poids la force. Ok, راه كندير P. Le poids à distance appliquée كندير سهل لأن la force. La ligne son symbole et puis la ligne d'action. خط تأثير la ligne d'action de cette force est شنو هو خط التأثير لو بوا هو المستقيم الرأسي المار من جهة لأن الأجسام دائما تسقط وفق خط عمودي et quoi le vertical ok passe ça sent هنا ما بقاش البلاصه غنزيد هنايا با جي هذيك جي هي مركز الثقل سون سونس المنحى دائما من الاعلى للاسفل دو هو vers le bas sans y mesurer par mesurer اش اللي كنقيسو l'intensité sans intensité شده sans intensité y mesurer par شنو هو الجهاز اللي كنستعملو لقياس الشده هو الدينامومتر par le dynamomètre et le centre de gravité شنو هو le centre de gravité son point d'application دائما نقطة تأثير القوى عن بعد هي مركز الثقل son point d'application نقطة تأثير le poids الوزن هي ce centre de gravité du corps. Ok, donc on passe à la question suivante. Complétez les phrases par les mots qui conviennent. املأ الفراغ بما يناسب. عندنا مجموعة من الكلمات sens منحى à distance عن بعد intensité شدة en contact تماس direction اتجاه receveur المؤثر عليه اللي كيستقبل القوة 2 statique سكوني point d'application نقطة التأثير. Voilà, on commence. Les effets d'une action mécanique d'un donneur يعني acteur sur un receveur يعني تأثير المؤثر على المؤثر عليه. receveur ها هي sur un receveur peuvent être ou dynamique يعني peuvent être هنا كيهضر لي على لي زيفي كاين ستاتيك ديناميك ها هي ستاتيك. هاد التمرين ربما راه تكرر هاد السؤال عده مرات مزيانين باش نراجعوه مزيان ونضبطوه. lorsqu'un objet est soumis à l'action de force يعني de force فاش كيكون واحد الجسم تحت تأثير قوتين دو ها هي دو داز cet objet est en équilibre alors les deux forces ont شروط التوازن. متى يكون الجسم تحت في توازن تحت تأثير قوتين إذا كان القوتين لا ميم كوا مثلا ديريكسيون نفس الاتجاه et la même intensité نفس الشدة et des opposés منحيان متعاكسان et des sens opposés. إذا هادو هما شروط توازن جسم تحت تأثير قوتين. يقدر يقول لي فقط في واحد السؤال دوني لي هادوك الشروط فقط يعطي شرطي التوازن. اوكي دونك السؤال الموالي une force est caractérisée par اشنو هما المميزات الاربع ديال القوه. كاينه son point d'application نقطه التاثير. اذا هاد الشروط خصنا نضبطوهم. اوكي خصنا نضبطوهم نحفظوهم نعرفوا كيفاش نخرجوهم. point d'application ها هي داز sa direction الاتجاه هاد الديريكسيون تعاود جوج المرات هنايا ها هي ديجا داز son sens المنحى sens ها هو داز ديجا et son intensité يعني الشدة. Voilà. Les deux types d'actions mécaniques. Les actions mécaniques كاينين جوج action de contact et action locale le contact et action à distance. Action mécanique de contact ها هي en contact de contact et action mécanique à distance. إذا فقط هادشي اللي كاين في هاد الفراغات خصنا نضبطوهم مزيان خصنا نراجعوهم مزيان باش نضبطو الدرس ديالنا. ندوزو للسؤال الموالي répondre par vrai ou faux يعني كتعطيني واحد المعلومات وكنجاوب جواب صح او خطأ. un solide au repos est en équilibre يعني واحد الجسم في سكون فهو في توازن. هاد المعلومه راه خاصها راه غوبو قلنا في الدرس ديال السرعه يقدر يكون واحد الجسم او غوبو بارابور ان ريفيرونسيال ويقدر يكون او موفمون بار ان اوتر ريفيرونسيال يعني واحد الجسم يقدر يكون في سكون بالنسبه لمرجع ويقدر يكون في حركه بالنسبه لمرجع اخر.
اوكي. اذا هذه راه فوق، خاص معلومه ناقصه، خاصهم يعطونا معلومه كامله. لا ماس دان كور ديبون دو لالتيتود، يعني الكتله تتعلق بالارتفاع. يعني مثلا الا عبرت مثلا شي حاجه ولقيت فيها 5 كيلو، الا طلعتها للسطح راه غنلقى كتله متغيره. لا، راه فوق راه الكتله لا تتغير، فين ما مشينا كتبقى نفس الكتله. La masse est une grandeur physique constante. الكتلة مقدار فيزيائي ثابت. Nous mesurons l'intensité du poids d'un corps à l'aide d'une balance. يعني كناخذوا شدة القوة كنقيسوها بالميزان. الميزان راه كنقيسو به الكتلة. Une balance nous permet de mesurer la masse. الكتلة. الجهاز باش كنقيسو l'intensité هو الدينامومتر. Donc c'est une information fausse. معلومة خاطئة. L'intensité du poids d'un corps change avec l'altitude. هذه مزيان. هذه لو بوا، شدة الوزن يتغير حسب الارتفاع. راه كلما ارتفعنا عن سطح الأرض كلما ضعف شدة الوزن. مثلا كنلاحظوا في هذوك الأشخاص ولا الأشياء اللي كانت في الفضاء، مثلا كنلاحظوهم بحال تيعوموا، يعني الوزن الشدة الكتلة ديالهم نفس الكتلة، ولكن الوزن خفيف يعني ضعيف. دونك فغي، معلومة صحيحة. Nous exprimons l'intensité du poids d'un corps avec la relation. هاد لا relation خصنا نضبطوها باش كنقيسو شدة الوزن. لا بأس نديرو واحد البوتي رابيل اونكور اون فوا. هاد المثلث راه خصنا نضبطوه بهاد الطريقة. بي هذا ضرب هي ام فوا جي. إذا العلاقة صحيحة. بي إيكال ام فوا جي، سي فغي. Voilà, on passe à la question numéro 13. Complétez les phrases par les mots qui conviennent. Encore une fois, كيتعاود هذا السؤال عدة مرات. Donc, droite d'action, contact localisé, le centre de gravité diminue, intensité. غير بعض الجمل اللي تغيرت. Une force est caractérisée par son point d'application. ça يعني المميزات. باش كتميز كل قوة نقطة التأثير. ça يعني sa direction، الاتجاه ديالها. sa direction. Ok. Ou bien droite d'action. عطاونا هنا droite d'action، نديرو droite d'action لا بحال direction هو droite d'action. Son sens et son intensité. نحافظوا على نفس المعلومات اللي كاينه في الجدول، اللي يقدر الاستاذ ما يعطينيش النقطه. اوكي، نحافظوا على نفس المعلومات ديالها بحال. غير بعض الاساتذه تيبغيك تعطيه المعلومات اللي عطاك، ما تغير ليه. تيقول لك يعني راه حفظتي نتايا ما فهمتيش شنو هي droite d'action. اذا خصنا نحفظوا droite d'action من الاحسن. اوكي، راه direction هو droite d'action. Pour une force de, le point d'application c'est le point de centre de l'acteur et le receveur de la force. C'est le point de contact. يعني نقطة التماس بين المؤثر والمؤثر عليه إمتى كتكون؟ pour une force de contact. هذيك راه نقطة تماس، يعني contact localisé، يعني فاش كيكون عندي تماس مموضع. اوكي، راه شفناها في الدرس في المقدمة. لا باس نديرو واحد البيتي رابيل. راه كاين كونتاكت لوكاليزي ملي كيكون هذا لاكتور وهذا لو ريسيفور. يعني ملي كيكون التماس في نقطه واحده كنهضروا على لو كونتاكت لوكاليزي. ملي كيكون التماس في عده نقاط كنهضروا على كونتاكت ريبارتي. فاش ما كيكونش التماس ايضا كيكون سونتر دو غرافيتي. اوكي، اذا هنايا لو بوين بور اون فورس دو كونتاكت لوكاليزي. فاش كتكون عندنا كونتاكت لوكاليزي يعني تماس مموضع، راه نقطة التماس هي نقطة التأثير، هي نقطة التماس بين لاكتور المؤثر لو ريسيفور. اوكي. pour une force de contact répartie le point d'application est quoi هنايا centre localisé, le centre de gravité pour un contact réparti. voilà la surface de contact l'acteur receveur. إذا هنايا هذه contact réparti. إذا بالنسبة لنقطة التأثير تماس موزع كيكون مركز التماس لو سونتر. ها هي السونتر، لو سونتر دو لا سيرفاس يعني مركز تماس لو سونتر. ندوزو هادي دازت. اوكي. دونك بوغ اون فورس ا ديستانس يعني فاش كتكون عندنا واحد القوة عن بعد، لو بوين دابليكاسيون اي هادي راه لو سونتر دو غرافيتي، مركز الثقل. لو سونتر دو gravité de l'objet qui subit la force. L'intensité de pesanteur avec l'altitude يعني l'intensité de pesanteur diminue كلما ارتفعنا عن سطح الأرض. راه l'intensité de pesanteur شدة مجال الثقالة تنقص diminue. Voilà pour cette question. نصحح التمرين السؤال رقم 14 أو التمرين رقم 14.
la relation entre l'intensité du poids et la masse. العلاقة اللي كتربط ما بين l'intensité du poids يعني شدة الوزن et la masse الكتلة. لا بأس نديرو واحد البوتي غابيل. هنايا هذاك المثلث اللي كنا قلنا سابقا. هنايا قلنا بي وهنايا ام وهنا جي. إذا قلنا هذه قسمة وهذا ضرب. Pour calculer P égale à M fois G. شنو عطاونا هنايا؟ P تساوي M fois G. صحيحة. اوكي دونك هذه صحيحة. Donc P égale à M sur G. خطأ. P égale à M plus G. خطأ. L'intensité, السؤال الموالي, l'intensité du poids d'un corps de masse M égale à 150 grammes situé à la surface de la Terre où G égale à 10 نيوتن A. يعني عطاونا دابا M وقالنا نحسبوا P. دونك غنستعمل فقط هذه العلاقة. On a P égale à M fois G. La valeur de M 150 grammes. 150 grammes fois G. Attention, هاد G راه 10 نيوتن sur kilogramme. هادي بالجرام وهادي بالكيلوغرام خصو يكون عندنا نفس الوحدة. اوكي اذا خصنا نحولو من الجرام للكيلوغرام. نقسمو على 1000 يعني 0.15 دابا كيلوغرام مضروبة في 10 نيوتن divisé par kilogramme. Maintenant je peux simplifier par kilogramme. 0 fois 15 fois 10 هي 1,5 وكتبقى ليا نيوتن. La valeur exacte هي هذه 1,5 نيوتن. Troisième question. L'intensité du poids d'un objet sur la lune. La lune يعني على سطح القمر. Et بطبيعة الحال احنا غادي نشوفوا واحد المعلومة قبل ما نجاوبوا على هذا السؤال. عندنا سطح الأرض راه عرفنا كلما ارتفعنا عن سطح الأرض كلما نقصت جي. c'est-à-dire سي l'altitude h augmente. إلا ارتفاع h كيتزاد راه جي كتنقص ولا كتنقص جي راه حتى بي كتنقص. l'intensité de pesanteur كتنقص و le poids كينقص. donc l'intensité à celle de son poids sur la terre inférieure واش غادي تكون في القمر inférieur بطبيعة الحال غتكون inférieur égal غادي تكون متساوية à celle de son poids sur la terre. لا راه قلنا كلما ارتفعنا عن سطح الأرض كلما نقصت قيمة P. supérieur ما غاديش تزادي. دونك هنا فين غيكون الجواب inférieur. إذا السؤال الموالي l'intensité du poids d'un corps augmente avec l'altitude يعني كتزاد مع الارتفاع diminue avec l'altitude كتنقص مع الارتفاع ne varie pas avec l'altitude. راه قلنا دابا كلما ارتفعنا عن سطح الأرض كلما نقصت c'est-à-dire diminue avec l'altitude تتناقص مع تزايد الارتفاع. donc l'intensité de pesanteur G varie. شدة مجال الثقل G تتغير seulement avec l'altitude فقط حسب الارتفاع أو العلو. seulement avec la latitude يعني فقط حسب خطوط العرض أو خط العرض. avec l'altitude et la latitude إذا عرفنا راه تتغير حسب خطوط العرض وحسب أيضا الارتفاع. مثلا شدة مجال الثقل G في مدينة الدار البيضاء ليست هي شدة مجال الثقل G في مدينة باريس. ليس هي شدة مجال الثقل G مثلا في موسكو أو اليابان أو طوكيو. إذا تتغير طبيعة الحال حسب خطوط العرض وأيضا حسب الارتفاع. donc il varie avec l'altitude حسب العلو et la latitude حسب خطوط العرض. question numéro 15. donc on passe à la question numéro 15. شنو كتقول لنا السؤال رقم 15. donc complété par ce qui convient. هنا عندنا مجموعة من الفراغات خصنا نعمرو. nous appelons la force à distance appliquée sur un corps par le poids. إذا شنو هو le poids؟ le poids هو l'action de la terre sur le corps. le poids هو تأثير الأرض على الأجسام. إذا هنا l'action par la terre. إذا هنا la terre sur un corps par le poids du corps. son symbole est P. le poids راه كنرمزو بهاد القوة la force P. la ligne de cette force. la ligne de quoi؟ la ligne d'action خط تأثير. هاد السؤال تعاود في أحد التمارين لا بأس نعاودوه باش نرجعو مزيان. de cette force est. la ligne d'action de cette force est quoi؟ et la droite ou bien le vertical. إذا خط التأثير ديما ديال le vertical passant par G. وهاد G هو le centre de gravité. son sens المنحى du haut دائما الأجسام كتسقط من الأعلى إلى الأسفل vers le bas. sans y mesurer. sans quoi؟ sans intensité ou bien sans intensité. نعم شدة intensité
et mesurer باش كنقيسو الشدة par le dynamomètre واحد الجهاز كيتسمى dynamomètre. Et son centre de gravité et quoi? Et son point d'application يعني نقطة التأثير ديالو point d'application هي مركز الثقل. Son point d'application est le centre de gravité du corps. Voilà. Question numéro 16. Reformuler les mots déclaration parmi les phrases suivantes. يعني عندنا واحد الجملة تقدر تكون جملة خاطئة نعاودو نصحوها. Nous mesurons l'intensité de poids d'un corps à l'aide d'une balance. لو بوا باش كنحسبوا باش كنقيسوا وباش كنعبروا شده الوزن راه لا بالانس كنعبروا بها الكتله دونك اون ميزور لو بوا باغ اون كوا اذا هذه خاطئه باغ ان دينامومتر اذا الجهاز المستعمل هو دينامومتر. L'intensité du poids d'un corps change avec le lieu et la taille. Donc, l'intensité du poids d'un corps change avec le lieu. يعني لا تغير المكان راه كتغير ولكن ماشي لا taille avec l'altitude الارتفاع h l'altitude. OK. Nous exprimons l'intensité du poids d'un corps par la relation P égale à M fois G. OK. هذه راه لا relation صحيحة. راه نرجعوا لذاك المثلث راه P تساوي M fois G وعطونا nous mesurons l'intensité du poids d'un corps par la relation P égale à M fois G. Donc معلومة صحيحة. On passe à l'exercice numéro 17. La masse de Walid à la surface de la Terre est يعني كتلة وليد على سطح الأرض هي 45 kg. Sachant que l'intensité de champ de pesanteur de la Terre GT égale à 9,8 Newton par kilogramme إذا عطونا la masse M وعطاونا G l'intensité de pesanteur. Écrivez la relation entre la masse et le poids. حنا غادي نرجعوا دابا la relation qui relie la masse et le poids P égale à M fois G. OK نكتبوها P égale M fois G. فقط هادشي المطلوب. La relation العلاقة. Calculer l'intensité de poids de Walid à la surface de la Terre. C'est-à-dire كنرجع لهاد العلاقة P je remplace M par sa valeur 45 kg 45 kg fois G 9,8 newton par kilogramme 9,8 newton par kilogramme. Alors kilogramme كاينه في البسط وفي المقام عندي غير الضرب كنختزلو فيها غتبقى لي نحسب 45 fois 9,8 seulement. Voilà, en utilisant une calculatrice on trouve 441 newton. هذه راه بي لانتونسيتي كنكتب بي بدون داك السهم الا كتبت السهم راه كتصبح متجهه. اوكي دونك كيسيون suivant. Calculer l'intensité de poids de Khalid sur la Lune, sachant que G Lune égale à 1,63 newton par kilogramme. غادي نحسب عاوتاني شدة الوزن على سطح القمر. غنسميه مثلا بي ال. راه نفس العلاقة M fois G. واحد الملاحظة راه لا ماس نو فاري با. الكتلة لا تتغير سواء على سطح الأرض أو سطح القمر غتبقى ميم ماس c'est-à-dire 45 كيلوغرام. ولكن l'intensité de pesanteur varie avec l'altitude. راه دابا حنا في سطح القمر غناخدو جي لون يعني غناخد 1.63 هاد القيمه اللي عطاونا غناخدوها نفس الطريقه غنمشي كيلوغرام مع كيلوغرام غناخد 45 مضروب في 1.63 هي اللي غنجز فقط. اوكي en utilisant une calculatrice je trouve 45 fois 1,63 غنلقاو 73,35 نيوتن. اوكي من هذه الملاحظه شوفوا معايا مزيان كانت على سطح الارض 441 نيوتن صبحت 73 c'est-à-dire كلما ارتفعنا عن سطح الارض كلما نقصت قيمه بي. اوكي voilà exercice 18. On considère un corps solide S homogène متجانس de masse M suspendu par un fil معلق بخيط دان دينامومتر. وكنعرفوا ان الدينامومتر هو جهاز كنقيسوا به شده الوزن شده القوه اون جينيرال. faire le bilan des actions exercées sur le corps. هذا السؤال faire le bilan des actions exercées sur le corps S يعني كنشوف هذا الجسم S وكنشوف المحيط ديالو كنشوف لي زاكسيون ميكانيك اللي كتاثر عليه. اوكي puis classer en action de contact et action à distance. وغادي نصنفوهم حسب تصنيفات كونتاك يعني قوى عن تماس اي ا ديستونس عن بعد. فوالا مون كور اس هو هذا المحيط الخارجي. هذا الجسم اس يلمسه الخيط ديال الدينامومتر في النقطه ا ويوجد تحت تاثير جاذبيه الارض. الوغ عندنا دو زاكسيون ميكانيك عندنا جوج تاثيرات ميكانيكيه. لو
الوزن ديالو يعني تأثير الأرض لو بوا du corps S alors on trouve deux actions mécaniques le poids c'est-à-dire الوزن ديالو le poids du corps S وهذا le poids كنرمزو ليه دائما P poids donc puis classer هذا le poids راه c'est une force à distance عن بعد اوكي شنو هو التأثير الثاني تأثير الخيط أو الدينامومètre c'est-à-dire l'action تأثير l'action de quoi du dynamomètre ou bien du fil sur le corps S وهذاك غادي نرمزو ليه ب F اوكي غادي نرمزو ليه بلا فورس F هنايا هاد الدينامومتر يلمس الجسم S في نقطة A c'est une force de contact يلمسه في نقطة واحدة c'est-à-dire contact localisé يكون كيلمسو في عدة نقاط غنقولو غير contact réparti voilà السؤال الثاني deuxième question déterminer les caractéristiques de la force P le poids du corps S donc chaque force est caractérisée par 4 caractéristiques 4 مميزات هاد 4 المميزات خصنا نضبطوهم شنو هي المميزة الأولى نعم point d'application نقطة التأثير شنو هي المميزة الثانية نعم direction الاتجاه شنو هي المميزة الثالثة نعم sens المنحى وشنو هي المميزة الأخيرة نعم l'intensité ou bien la valeur شدة l'intensité فوالا غنجاوبو دابا على هادو بربعة كل وحدة بوحدتها maintenant le point d'application ديال البوا راه لو بوا سي une force à distance لو بوا سي une force à distance وكنعرفوا أن القوى عن بعد دائما نقطة التأثير هي مركز الثقل donc le centre de gravité G du corps S يعني مركز الثقل وهنا مركز الثقل عطاوه لنا G هنايا ديريكسيون دائما المنحى ديال الاتجاه ديال الجي هو لا دغوات لو فيرتيكال المستقيم الرأسي او العمودي باسون بار جي المار من جي لو سونس توجور دو جي فيغ لو با او لا دو هو فيغ لو با بحال لانتونسيتي راه عطاو لينا هنايا الدينامومتر يلا ردينا البال مزيان كيشير لا فالور 3 سيتادير بي غنديروها دابا بدون سهم ايكال 3 نيوتن اوكي calculer la masse du corps S on donne G égale 10 نيوتن par kilogramme غادي نرجعوا لديك المثلث اللي قلنا اشنو قلنا دابا بغينا M هي P على G on sait que on a M égale à P sur G عطاونا la valeur de P 3 نيوتن وعطاونا la valeur de G c'est 10 نيوتن par kilogramme غتمشي نيوتن مع نيوتن الكيلوغرام غادي تصبح في هذه 3 على 10 هي 0.3 كيلوغرام فوالا لا ماس ام اون ابليكون لي كونديسيون ديكيليبر شنو هما اولا لي كونديسيون ديكيليبر شروط توازن جسم صلب خاضع لقوتين هاد القوتين كيكون عندهم ميم انتونسيتي نفس الشده ميم ديريكسيون نفس الاتجاه سونس اوبوزي مفهوم اذا شروط التوازن نفس المعلومات غادي تبقى غادي نعاودو نكتبو هادو اذا كل قوه قلنا كتميز باربع مميزات بوين دابليكاسيون نقطه التاثير ديريكسيون الاتجاه لو سونس المنحى لانتونسيتي او لا فالور الشده بتطبيق شروط التوازن سيتادير ميم انتونسيتي بداو بدوك المشتركه اف غادي تكون 3 نيوتن de sens opposé هذه vers le bas هذه de A vers le haut يعني منحيان متعاكسان le vertical passant par G la même chose le vertical passant par G ولا passant par A لأن هذوك النقط A و G تنتمي إلى المستقيم passant par A مثلا لو بوان دابليكاسيون هنايا نقطة التماس نقطة فاش كيتلاقى الخيط مع هذا هي لو بوان A لو بوان A Voilà. Maintenant, dernière question. Calculer quoi? Calculer la masse du corps, la masse et le poids du corps S sur la Lune. On donne. Calculer la masse. La masse est constante. La masse واحد المقدار فيزيائي لا يتغير est constante. يعني
يعني الكتلة على سطح الأرض هي الكتلة على سطح القمر. يعني ألوغ ام ما غاديش تغير، ام إيكال كوا. المعطيات راه عطاونا حسبناها في السؤال السابق، هي 0.3 كيلوغرام. اوكي، ما غتغيرش. غادي نحسبوا دابا لو بوا سور لا لون. اشنو كنعرفوا العلاقه باش كنحسب بوا؟ ندير لا بي ال اللي دابا في لا لون هي ام فوا جي ال. لا ماس راه هي 0.3 كيلوغرام، و l'intensité sur la lune هي 1,62 نيوتن بار كيلوغرام. Je simplifie avec le kilogramme. وغادي نحسب فقط en utilisant une calculatrice. غادي نحسب هذاك المطلوب، يعني 0.3 مضروب 1.62 باستعمال الآلة الحاسبة غنلقى 0.486 نيوتن. لاحظوا معايا كان 3 نيوتن على سطح الأرض، صبحت 0.486 نيوتن. سيتادير كلما ارتفعنا على سطح الأرض راه تنقص قيمة شدة الوزن به. دونك إذا أنهينا سلسلة التمارين المخصصة للجزء الميكانيك، سيتادير التأثيرات الميكانيكية، لي زاكسيون ميكانيك، لي فورس، لو بوا إي لا ماس، إي إكيليبر دان سوليد سومي أ دو فورس. نتمنى التوفيق للجميع. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة، لا تنسى الإعجاب أيضا في القناة، وشارك الفيديو مع أصدقائك لتعم الفائدة. شكرا لكم على المشاهدة.